زوخ. يا زوخ، شكون اللي ما يزوخش دوكا؟ هذيك الزاوش يزوخ، كاع يزوخوا. يا الدنيا كاع تزوخ دوكا، ما كاش اللي يقول انا ما نزوخش. يلبس لبسه يزوخ. المهم شوف، الزوخ هذا normal، ماهوش grave. ال grave وين راهي؟ الهضرة تاع الناس، الشتم والسب، هذا هو ال grave. اما زوخ، زوخ على روحك. اذا تزوخ ما تضرش الناس، مليح. انا زوخ، تلبس مليح، تاكل مليح وما تضرش الناس، معليش. ولا باش تاكل مليح وتلبس مليح وتجي الجماعة وتزوخ عليهم، وانا كليت وانا درت، هذا ماهوش مليحة. هذا زيد تلصقوا مع اللي يقطع في الناس ويشمت في الناس، هذه هي.